بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس اليوم هو الدالة التآلفية. بدينا الدالة الخطية في السنة الثالثة إعدادي، دابا غنديرو الدالة التآلفية. الدالة التآلفية، أول حاجة خاصنا نعرفو كيفاش كتكتب الدالة التآلفية. الدالة التآلفية تكتب على هذا الشكل: f de x كتسوى ax زائد b. ax زائد b. a يسمى المعامل الموجه، ب يسمى الأرتوب عند الأصل. ماذا نعني بالأرتوب عند الأصل؟ عندما يكون الأفصول هو أفصول الأصل. الأصل هنا كنعنيو به النقطة صفر صفر، يعني النقطة أو أصل المعلم. إذا عندما يكون الأفصول صفر فإن الأرتوب هو ب. إلا مشينا حسبنا اف ديال الصفر غتعطينا ا في صفر هي صفر، زائد ب غتعطينا ب. إذا اف ديال الصفر تساوي ب. إذا ب هو الأرتوب عندما يكون إكس هو صفر، يعني عندما يكون أفصول الأفصول هو أفصول الأصل، يعني الصفر. دابا غناخدو مثلا اف ديال إكس تساوي 2x زائد 1، بحال في الأسئلة ديال الدالة الخطية. مثلا غيقولوا لي احسب f لواحد أو حدد صورة العدد واحد. كنكتب ليهم f ديال واحد تساوي 2 في واحد زائد واحد، f ديال واحد تساوي 2 زائد واحد، f ديال واحد تساوي 3. إذا صورة العدد واحد بالدالة f هو 3. هذه هي الطريقة باش كنحسبوا صورة عدد بحال الدالة الخطية. دابا إلا قالوا لي حدد العدد الذي صورته 5 بالدالة f، حنا عاقلين على الدالة الخطية. مني كيقولوا لي حدد العدد الذي صورته مثلا 5، نفس المبدأ كنا كنديرو f ديال x تساوي 5. مني نقول حدد صورة العدد 5 راه كندير f ديال 5 تساوي وكنحسبها. دابا حدد العدد الذي صورته 5 f ديال x كتساوي 5. نعوض f ديال x بماذا؟ نعوضها بالدالة اللي عندنا اللي هي في هذا المثال جوج إكس زائد واحد تساوي 5. هنا عندي معادلة جوج إكس تساوي 5 ناقص واحد، جوج إكس تساوي 4، إكس تساوي 4 على 2 هي 2. إذا العدد الذي صورته 5 بالدالة F هو 2. كيفاش غنتأكدوا من هذه المعلومة؟ غنمشي نحسب f ديال 2 وغنشوفها واش غتعطيني 5. f ديال 2 في 2 هي 4 زائد 1 هي 5. إذا f ديال 2 تساوي 5. إذا هادشي اللي باغيين منا. الحاجة الثالثة هي اللي غيطلبوها مني، هادو هما الأسئلة اللي كنقولوا عامة اللي غنشوفوها في الامتحانات. نعاود ناخد دالة f ديال إكس تساوي جوج إكس زائد واحد. غيقولوا لي أنشئ الدالة f. أنشئ الدالة f. بطبيعة الحال ملي كنشئوها في معلم متعامد منظم. هنا خاصني نعرف باللي التمثيل المبياني لدالة تآلفية هو مستقيم. إلا لاحظتوا بخلاف الدالة الخطية اللي زدنا واحد المعلومة، قلنا مستقيم يمر من أصل المعلم، هنا قلنا مستقيم. هذا معناه أنني خاصني جوج ديال النقيطات. مثلا نمشي نحسب f ديال صفر. f ديال صفر هنا 2 في صفر صفر زائد واحد هي واحد. مثلا نحسب f ديال واحد 2 في واحد 2 زائد واحد 3. إذا هنا عندي جوج النقاط خاصني نرسمهم في المعلم. جوج نقاط نرسمهم في المعلم.
عندي جوج نقاط غنرسمهم في المعلم. عندي او اي، هنا جي، هنا جوج، هنا تلاتة، هنا ناقص واحد، ناقص جوج، اثنان، ناقص واحد، ناقص اثنان. هنا نزيد تلاتة حيت غنحتاجوها. دابا عندي صفر واحد، ديما قلت لكم هذا العدد راه هو الافصول وهذا الارتو. صفر واحد، ها النقطة اللي باغين. واحد تلاتة، ها واحد، ها تلاتة، ها النقطة اللي باغين. وشنو قلنا؟ هو مستقيم. إذا غنلاقي ما بين هاد جوج النقاط وأكون قد حصلت على التمثيل المبياني للدالة التآلفية اف في هاد حدد الدالة التآلفية اف، حيث اف ديال واحد كتساوي تلاتة، اف ديال صفر كتساوي واحد. لدينا اف دالة تآلفية، إذا ستكتب على هذا الشكل ا اكس زائد بي. حنا غنقلبو على ا هي الأولى ومن بعد نقلبو على بي. القاعدة ديالها كتقول تساوي اف ناقص هنا اف على، ركزوا معايا، اف ديال واحد ناقص اف ديال جوج على واحد ناقص جوج، اف ديال خمسة ناقص اف ديال سبعة على خمسة ناقص سبعة، اف ديال ربعة ناقص اف ديال تلاتة على ربعة ناقص تلاتة. هاكا كنديرو، ولكن ما كنختاروهاش من عندنا، كنقلبو على هاد اللي في المعطيات. اللي في المعطيات عندي اف ديال واحد وعندي اف ديال صفر، اذا غندير اف ديال واحد ناقص اف ديال صفر على واحد ناقص صفر. اف ديال واحد هي تلاتة، اف ديال صفر هي واحد، وهنا كتسوى واحد وهادي غتسوى جوج. اذا اف ديال اكس كتساوي اثنان اكس زائد بي، حيت الأ عوضناها باثنان، دابا بقى لينا بي. تحديد بي كيفاش غنجيبوها؟ ساهلة. لدينا غنحطو هاديك اف ديال اكس اللي لقينا اللي هي جوج اكس زائد بي، غنحطوها حدانا وغنحطو وحدة في هادو، يا اف ديال واحد كتساوي يا اف ديال صفر كتساوي. اسهلوها اف ديال صفر كتساوي واحد. شكون اللي كيساوي واحد؟ اف ديال صفر. نرجع لهادي، اف ديال صفر هي اثنان في صفر زائد بي، جوج في صفر هي صفر كتبقى لينا بي تساوي واحد. اذا اف ديال اكس كتساوي اثنان اكس زائد واحد. وإلا لاحظتوا هادي راه هي اللي شفناها قبيله. ها نتوما شوفوا معايا، ها هي اف ديال اكس كتساوي اثنان اكس زائد واحد، ها هي اف ديال صفر كتساوي واحد، اف ديال واحد كتساوي تلاتة. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذه الحصة. إلى اللقاء.